بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل وسلم على آله وأصحابه أجمعين. صلى على النبي كتير كتير كتير. القمر ده هنعمله النهاردة. بصي بجد بكوباية دقيقة واحدة، حاجة جميلة جدا جدا جدا، ما اتوصفتش وسهولتها مش قادرة أقولك. صلى على النبي في التعليق كتير، وقولي لأصحابك، وما تنسيليش في لايك وشير وتعليق يا أحلى مشاهدين في الدنيا. ويلا بينا. مقاديره سهلة جدا، من كوباية دقيق واحدة بس. كوباية دقيق، معلقة خميرة، معلقة نشا، نص معلقة سكر، ورشة ملح، بس كده ولا أي حاجة. هننزل بالمية الدافية وهنقلب على مهلنا. لازم تكون العجين تخين بس سايل. تمام، تخين بس سايل، يعني أتخن من اللي انت هتشوفيه معايا في المقادير. حلو الكلام، اتخن شويه صغيرين عشان تقدري تتحكمي فيه لو انت اول مره تشتغلي فيها. وبجد بجد هتطلع خرافيه. هنفضل نعجن كده بالمعلقه. احنا طبعا مش هينفع نعجن بايدينا عشان هي سايله شويه. هنفضل نعجن بالمعلقه. شايفه التخانه دي ممتازه. انا زودت هنا ميه، ما تعملي ازاي، انا بقول لك على الصح. العجينه زي ما كانت قبل بق الميه دوت. تمام قوي. هتفضلي شغاله كده، هنقلبها، انا يعني هقلبها شويه اكتر كده كأن انا بعجنها لغايه لما الخليط يبقى معاكي ناعم خالص. تمام، هقلبه كله كده كده لغايه بصي بقى ناعم ولذيذ جدا كده. جميل قوي. طبعا قوامه بيبقى اتقل من شويه من كده، يعني ايه، زي ما قلت لك في الاول. هنا حطيته على جنب كده وغطيت عليه. الشربات مش عايزاه يسكر منك ابدا ابدا. هو كميه الميه قد كميه السكر بالظبط، كوبايه سكر على كوبايه ميه. حطيتهم على النار مسافه ما قلبت شويه صغيرين. رحت حاطه ايه، رحت حاطه عصره الليمون. ما عندكيش عصره ليمون ممكن معلقه عسل كلوكوز بس كده. هي الغلوتين واقفليه. هنا انا بقولك عندك خيارين، لا اما الازازه وتخرميها، او ال- الكيس. عندك كيس تلاجة، كيس حلواني، إيه اللي متاح بالنسبه لك. بصي ما شاء الله يا جميله اهي. هبتدي كده اقلبها تقليبه بسيطه، وهبتدي انزل في الكيس بنصها، وهوريك ازاي بتتعمل في الكيس وازاي بتتعمل في الازازه. طبعا وانا شغاله بقيت الفيديو قطع مني. حاولت اعبي حبه تانية عشان اوريكي ازاي بيتعمل. اتقطع مني الفيديو، فقلت اصور لكم ايه، مشهد تاني عشان تشوفوه. بصي يا ستي، اولا لازم يكون الزيت سخن. سخن والنار هاديه. ليه سخن؟ لان انت لو نزلت وهي بارده مش هتكور معاكي الكور دي. شوف انا نزلت بقى في الاول كانت مبططه، بس ثواني عقبال ما قلبت علت كده ونفخت وبقت شبه الكوره. اهي انا كنت هنا بختبر النار لتاني مره الزيت. وزي ما قلت لك لازم يكون الزيت سخن عشان ما تعملش كده اشكال غريبه كده. يعني ايا كان هتنزلي اي شكل هيكور معاكي لو الزيت سخن. لو الزيت مش سخن مش هيكور، هيبقى مبطط كده وشكله غريب. فهتنزلي كده بواحده واحده. انا هنا طبعا لو انت اول مره زي ما انا قايله لك اهي، بصي بيكور على طول اول ما يلمس النار يكور. هتنزلي برضو بالازازه وتقصي برضو بالمقص. مره في مره ان شاء الله هتلاقي نفسك اتعودت عليها. نخرج بقى اللي اتحمرت دي اللي احنا كنا بنختبر بيها، هتلاقي حتى مبططه غير التانيين. بس برضو والله العظيم جميله، مش هنرميها طبعا، مفيش حاجه من دي تترمي. حاجه كده بصراحه خرافيه خرافيه خرافيه. معلقه النشا خليتها من جوه نافشه وفاضيه كده، مقرمشه من بره وفاضيه من جوه. عايزاها مقرمشه قوي قوي زي ما احنا بنحبها كده. انا بطلعها من المقلايه، بحطها في مصفى شويه تبرد شويه صغيرين، وبعد كده ابتدي احطها في الشربات. طبعا الشربات بيكون بارد كده. شرباتي خلص وحطيته على جنب، وابتديت بقى ايه، اشتغل في القلي عشان ابقى على راحتي. لو الزيت عندك برد او انت مش ملاحق اطفي النار ورجعي اشتغلي تاني، بس براحتك كده واحده واحده، وما ايه ما تضايقيش نفسك. انا زي ما قلت لك بطلع على مصفى يبرد براحته وارجع احطه في الشربات. وطبعا ما تنسيش لو الوصفه عجبتك لايك وشير وقولوا لاصحابكم علشان خاطر الفيديو ينتشر بيكم انتم. انا بكبر بس بأحلى مشاهدين في الدنيا والله. الفيديو بيكبر بمشاهداتكم بتعليقاتكم. بجد بيديني حافز جميل قوي ان انا اعمل لكم وصفات، واللي بتطلع معايا مش قد كده انا بقول لكم يعني. هنا طبعا انا بخرج على مصفى برضو بعد الشربات، لان بصراحة مش بحبها مليانة من الشربات كتير او من العسل كتير. حباها مليانة شربات قوي تحطها وهي لسه سخنة. مش حباها عندك طلعيها وحطيها كده زي ما انا عملت. بصوا بقى بعد ما خرجت بجد رهيبة. بصي بفتحها فاضية، بصي فاضية خالص من جوه، فيش الا حتة عجين صغيرة خالص. بصي دي مقرمشة جدا مش هتتكسر معايا، مقرمشة والله. بس بجد جميلة جميلة، وصفة سهلة وبسيطة ومفيش اسهل من كده.
ويا رب اكون عجبتكم، يا رب اكون عند حسن ظنكم. صلوا على الرسول كتير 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 علشان البركه تزيد في بيتكم. واشوفكم فيديو جديد، واترككم في رعايه الله وامنه، والسلام عليكم.